رجل صيني في الثلاثين من عمره تعرض لكسر في فخذه، والسبب نوبة سعال. الرجل شعر بآلام حادة في فخذه جعلته عاجزا عن المشي، وعند وصوله إلى المستشفى أظهرت الأشعة الصينية إصابته بكسر في عظم الفخذ، لكن الأطباء لم يصدقوا أن السعال سبب هذه الكسور. وبعد مراجعة تاريخ المريض وفحص هشاشة العظام، تبين أن كثافة العظام لرجل في الثمانين لا الثلاثين، وأن عظامه هشة بشكل لا يصدق، وكان السر في إدمانه المشروبات الغازية واتباعه نظاماً غذائياً غير صحي وقلة ممارسة الرياضة.